يا أهلا بكل متابعين إيمان في كل مكان. وحشتوني قوي قوي من الرواية اللي فاتت. جاية النهاردة وجايبة لكم رواية جديدة صعيدي، ومتأكدة إن كلكم هتحبوها. لكن قبل ما نبدأ رواية النهاردة، يا ريت ما تنسوش تصلوا على النبي وتفجروا زر اللايك وتشجعوني بتعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتسعدني واللي بقرأها كلها. وعايزة أقول لكم إني بجد بحبكم قوي، ويا رب دايما تفضلوا جيش قوي في ظهري ودايما تشجعوني، وإن شاء الله أكون دايما عند حسن ظنكم. يلا بينا نبدأ رواية النهاردة. اللي عملته ده هو عين العجل يا ولدي. ياما قلتلك من زمان لازم تجيب البت ده هنا وتكتب عليها علشان نخلص الطار القديم. ابوها خلص على ولدي، مع ان ابوها يبقى اخوي. احنا خلاص بقينا في نهاية الزمان. عندك حق يا ابوي، اتأخرت كتير قوي، بس آن الأوان علشان ناخد بطارنا منيها. هي الحقيقة مش بطارنا منيها، هي بطارنا من أبوها، لأنه ما عندهوش ولد. لو كان عنده ولد كنت خلصت عليه من زمان وخدت بطار أخوي، لكن دلوقتي هي خلاص بقت بتاعتي. يا ولدي ما يصحش كده، ينفع برضه تاخد بطارك من بيت حرمة؟ ما ينفعش يا حبيبي. وبعدين ده مهما كان الناس هتاكل وشنا، ازاي عندنا حرمة في الدوار من غير ما تكون مرتك ولا على ذمتك؟ يا ابني اللي حصل حصل، وهو إرادة ربنا أول ولا آخر. هو ربنا اللي رايد كده إنه ياخد ولدي، وأني متأكدة إن ربنا ما بيجيبش حاجة وحشة. عارف كل الحديث اللي بتقوليه ده ياما، عارف كلام الناس وفاهم كل حاجة بتقوليها. انت مش بتتكلمي مع عيل صغير، أني كبير الصعيد. أني هكتب كتابي عليها يوم الخميس الجاي، بس لما تفوق من الغيبوبة اللي هي فيها دي، علشان لما جينا ناخدها من المدرسة بتاعتها كممناها وحطينا لها في الكمامة دي منوم. بص يا سعدية، أنا عايزك تقعدي جنبيها، ما تتحركيش ولا خطوة واحدة، وأول ما تفوق تنادي عليا فورا. خليها مرمية كده زي الكلبة، محدش يدخل عليها. والباب الخشب اللي هناك دي أنا حاطط له مليون ترباس، يعني مش هتقدر تهرب، ولو هربت هتكون بسببك انت يا سعدية، وهحملك انت المسؤولية، فاهمة؟ ردت سعدية وقالت حاضر، مش هسيبها أبدا يا سعادة البيه، أنا هفضل قاعدة جنبيها. وسابها ومشي سليم الجبالي. كان شخص قوي جدا، أهل البلد كلهم بيقولوا إن مفيش في قلبه ذرة رحمة. يا حبيبتي يا بنتي، انت وجعتي مع سليم الجبالي اللي مفيش في قلبه ذرة رحمة. ده هو ملقب بالاسم ده، وهو فعلا مفيش في قلبه رحمة خالص. يا حبيبتي ربنا معاكي ويتولاكي بقى في اللي هتشوفيه. ونرجع عند باباها ومامتها اللي كانوا بيدوروا عليها في كل مكان. قولي يا عثمان، ما لقيتش ديلان في المدرسة؟ أنا اتصلت بيهم وقالوا لي إن البنت مش موجودة. معقول تكون البنت هربت؟ هي مع الأسف البنت اتخذت من المدرسة، عمها وابن عمها جم وأخدوها وودوها على الصعيد. الطار ما ماتش، الطار لسه شغال لغاية دلوقتي. أنا عارف إن هيجي اليوم ده، وكنت بتمنى إنه ما يجيش. يا لهوي، طب وبنتي ديلان ملهاش أي ذنب؟ حرام عليكوا يا عثمان، حاول تقولي الحقيقة. أنا عارفة إن هم مش مصدقينك، بس لازم تقول لهم الحقيقة، إن أنت ما عملتش كده في ابن أخوك. بالعكس، ده أنت كنت بتحبه جدا وبتحاول تحميه. هو بقى اللي كان بتاع بناته وبيعمل مشاكل كتير قوي، وأبو بنت من اللي غلط معاهم هو اللي خلص عليه مش أنت. أعمل إيه بس يا صفية؟ أنا قلت كل الكلام ده كتير قوي، ومع الأسف أخويا ابن أمي وأبويا ما يعرفنيش، كأنه ولا يعرف أي حاجة عني ولا عاشرني، وأول واحد اتهمني إن أنا اللي خلصت على ابنه. معقول أنا اللي هعمل كده فيه؟ عموما ديلان في بيت أمين، متأكد إن هما مش هيأذوها، ما تقلقيش. ماما، يا ماما، أنا فين؟ بابا، يا بابا أنت فين؟ انتوا وديتوني فين؟ أنا خايفة قوي، إيه الأوضة المخيفة دي؟ أنا مش فاكرة إيه اللي حصل. اهدي بس يا بنتي، هابوكي وامك ايه؟ هابوكي وامك في مصر، انت هنا في الصعيد، بينا وبينهم بلاد طويلة ومسافات وساعات. اهدي ما تقلقيش، ان شاء الله واحدة واحدة هتتعودي على المكان. انت هنا في بيت عمك وولد عمك. الصعيد؟ أنا هنا في الصعيد بعمل إيه؟ أنا كنت في المدرسة، معرفش إيه اللي حصل لي. كنت في حصة التربية الرياضية، وفجأة
حسيت إن في حاجة جت على مناخيري خنقتني ونمت. ديلان ما كانتش فاهمة حاجة وانهارت من العياط. سعدية كانت صعبانة عليها ديلان جدا وكانت عمالة تطبطب عليها. أول ما حس إن هي سمعت دخل عليها سليم وقال: ما بحبش الندب اللي بيجيب الفقر ده. انت مش عيلة صغيرة، انت في تالتة ثانوي. ايه ده بس عليها يا سعادة البيه، هي مش فاهمة حاجة، عن إذنك. خافت منه أول ما بصلها النظرة دي، بصلها نظرة بمعنى إنها تطلع بره، وخرجت على طول. انت هنا في بيت عمك، يعني مفيش لازمة للعياط. وخدي بالك الخميس الجاي كاتب كتابي عليكي، ومضطرة انك تتجوزيني. معلش، انا عارف ان جاسي وانك عملتي حاجة اكيد مش زينة في حياتك علشان ربنا بعتك في سكتي وخلاكي تتجوزيني. بس هتتجوزيني يعني هتتجوزيني غصب عنيك يا بنت حرام عليك، انت ليه بتعمل فيا كده؟ انا عارفة على فكرة بموضوع الطار، بابا حكالي كل حاجة، بس انا ماليش ذنب. ليه تعمل فيا كده؟ وليه تخطفني من مكان اللي انا بحبه الوحيد وهي مدرستي واصحابي؟ وبعدين اتجوزك ليه؟ انا مش عايزة اتجوز، انا لسه صغيرة ولسه كمان في المدرسة. انت مالكش دعوة بيا ومش هتجوزك. شش، ما عندناش حريم تقول اتجوز ولا ما نتجوزش. انت سنك جه الجواز واني بقى هتجوزك. لو رفضتي تتجوزيني لازم تعرفي ان ابوكي هيموت قريب قوي لو خايفة عليه، ولازم نوقف سلسلة الدم ده بجوازنا احنا الاتنين. يا ريت تفهمي، يعني مش رايد اي حاجة غير الصالح. ديلان انهارت من العياط لانها كانت مضطرة انها توافق علشان تحمي ابوها عثمان، لانها بتحبه جدا. خير يا ست الكل، سعدية قالت لي انك رايداني. انا عندي اجتماع مهم قوي مع اهل البلد وسبتهم وجيت علشان اشوفك. يا ترى عايزة حاجة؟ انا مش عايزة غير اني اقولك ان البنت دي غلبانة وملهاش اي ذنب يا ولدي. وبعدين يعني احنا ملناش دعوة بقى بموضوع الطار ده، يعني الموضوع كان زمان. احنا نخلص على حد من عنديهم، وهم كمان يا ولدي لازم ياخدوا بالطار. اجده سلسال الدم مش هيخلص. ارجوك يا ولدي ما تعملهاش اي حاجة، البنت غلبانة ومسكينة، وما تنساش ان امها كانت اعز صحباتي في يوم من الايام. قلتلك ياما اني بهدي ابوي وقلت له اني جايبه هنيه علشان الطار، بس اني رايده اتجوزها علشان نخلص الموضوع ده. خلاص هيخلص موضوع الطار ده بجوازنا، وابوي هيهدى، هيفتكر انني بنتجم منها. لكن مش هي دي الحقيقه، اني جايبه هنيه علشان اتجوزها علشان الموضوع ده بقى نخلص مني. انا عارف ان موضوع الطار ده موضه قديمه وابوي مصمم عليه لانه زعلان من اخوه اللي عمل كده في ابنه. اما بقى والدته كانت صعبانة عليها ديلان جدا ومقطعة في قلبها، وكانت بتحاول تحنن قلبه عليها دايما. أنا ليه هعيش في الدنيا دي؟ أنا الموت بالنسبة لي أرحم من إني أتجوز واحد زي ده. وأول ما بصت على طبق الخضار لقيت جنبه سكينة، ومع الأسف حاولت تخلص من حياتها. افتكرت إن كده هترتاح أحسن من العيشة اللي هي فيها، ومحدش حس بيها لما وقعت على الأرض. سعدية كالعادة دخلت علشان تطمن عليها، وده بأوامر سليم الجبالي. وأول ما شافتها مرمية في الأرض صرخت بأعلى صوت: يا سليم بيه، يا سليم بيه، الحق يا سليم بيه، كارثة خلصت على حياتها، ماتت يا سليم بيه، ماتت، تعالى بسرعة. سليم أول ما سمع الكلام ده كان في المكتب بتاعه، هو ووالدته طلعوا يجروا على الأوضة بسرعة. أول ما شاف المنظر ده اتخض جدا عليها، وقرب عليها وحاول يصحيها ويفوقها. شفت بقى يا سليم، هو ده اللي كنت بقول عليه، الغصب ده ما ينفعش يا ولدي. البت دي لو جرى لها حاجة عمري ما هسامحك، وذنبها هيكون في رقبتك انت يا سليم. قلت لك دي طفلة غلبانة ملهاش صالح بكل اللي بيحصل ده. اما سليم ما ردش عليهم وشالها بين ايديه الاتنين ومشي بيها بسرعة، ورجالته جابوله العربية، نيمها في كنبة العربية وجري بيها على المستشفى. والدكتور كشف عليها ونزف الدم كتير جدا. وبعد ما الدكتور خلص كشف سليم قرب عليه وسأله لأنه كان حاسس بالذنب جدا: هقول يا دكتور، هي عاملة ايه دلوقتي؟ مع الأسف هي اللي عملت كده في نفسها، بس أوعدك إن ده مش هيتكرر تاني، هاخد بالي منها أكتر من كده. مع الأسف هي نزفت دم كتير جدا وفصيلة دمها ايه سالب، ودي تكون فصيلة نادرة جدا. مع الأسف مش هقدر أوفرها لها، لو تقدر توفرها لها من أي مستشفى تانية
يبقى ده حاجة كويسة قوي وتنقذ حياتها. سليم استغرب لأنها نفس فصيلة دمه. طيب يا دكتور، دي نفس فصيلة دمي، اتفضل خد مني الدم اللي انت عايزه، المهم هي تعيش. وفعلا سحبوا منه دم وحطوه جواها، ودلوقتي دم سليم بقى بيجري في دمها. اللي بيحاول يخلص على روحه مش بيضايق الناس اللي حواليه، اللي بيعمل كده يبقى بيعصي كلام ربنا وبيغضبه. واللي أنا متأكد منه إنك بتحبي ربنا قوي وما ينفعش تعملي كده تاني. والله عندك حق يا سعادة البيه، هي طيبة والله وشكلها يعني تعرف ربنا، بس أكيد هكون عند ربنا أحسن من هنا. عارفة إن ربنا زعلان مني علشان حاولت أنهي حياتي، بس أنا كل اللي كنت بفكر فيه إني أخلص من هنا. عايزة أمشي من هنا، مش عايزة أشوف حد فيكم. كل واحد فيكم شكله بيخوفني، حاسة إنكم عاملين زي العفاريت اللي عايزين تقبضوا روحي. حبيت إني أخلص من حياتي علشان أكيد ربنا أحن عليا منكم. ما تقوليش الحديث الماسخ ده، اللي انت عملتيه ده حرام وربنا اكيد هيحاسبك. وخليكي فاهمه كويس قوي ان عمري ما هاذيكي، مش هعمل اي حاجه فيكي وحشه. كل اللي هعمله اني اتجوزك علشان نوقف سلسله دم، مصلحه ليكي وليا كمان، علشان احنا عيله ولازم الدم ده يقف، ومش هيقف غير بجوازي منك. يا ريت تفهمي بقى وحاولي تكبري شويه وبلاش لعب العيال الصغير ده. سليم بالليل ما جالوش نوم، كان قاعد طول الليل بيفكر فيها وفي وضعها الصعب، وحط نفسه مكانها. يا ترى هتكون حاسة بإيه؟ علشان كده كانت صعبانة عليه جدا، وكان مقدر شعورها، لكن ما كانش بإيده حاجة. ايوه يا عمي، ايوه بنتك عندينا، وبنتك دي هتكون مرتي يوم الخميس الجاي، وهي تعبانة شوية. علشان كده لازم تخلي امها تيجي علشان تطمن على بنتها. ونصيحة مني ليك، ما تجيش إلا يوم الفرح. بتقول إيه؟ بنتي ديلان كانت في المستشفى؟ ليه؟ عملتوا فيها إيه يا سليم يا جبالي؟ أنا متأكد إنك عايز تاخد البطار، وعايز تاخد بطارك من حرمة. حرام عليك، البنت ملهاش أي ذنب. أرجوك أرجوك يا سليم، ملكش دعوة ببنتي. قفل السكة. إيه؟ قولي مالها ديلان؟ أنا سمعت إنها تعبانة وفي المستشفى. إيه اللي حصل لبنتي؟ حرام عليكم، عايزين تعملوا فيها إيه؟ قولي يا عثمان، قولي بنتي مالها وعملوا فيها إيه؟ أنا مش عارف عملوا فيها إيه بالظبط، بس بيقول إنها كانت في المستشفى وكانت حاولت تخلص عن نفسها، علشان بتقول إنها تروح عند ربنا أحسن من الحياة اللي هي فيها. أكيد بيعاملوها بأسلوب صعب، بس أنا برضو متأكد إن هي في أمان ومش هيرضوا يأذوها. أمان؟ أمان إيه اللي بتقوله اللي بنتي فيه؟ أمان بعد ما كانت في المستشفى؟ يا حبيبتي يا بنتي، بقول لك إيه يا عثمان، أنا هروح هناك، وحتى لو طردوني وعملوا فيا أي حاجة أنا موافقة ومستعدة. المهم أروح وأطمن على بنتي. خليك أنت هنا علشان ما تحصلش مشاكل. والدة سليم راحت لديلان وحاولت تهديها وتتكلم معاها كتير. ديلان يا بنتي، أنا عارفة إنك متضايقة وحاسة بيكي وبالشعور اللي انت فيه، بس صدقيني سليم مش عايز منك أي حاجة حفشة، هو رايدك هنا علشان سلسلة الدم ده يخلص. يا بنتي انت تعرفي إن أنا وأمك كنا صحاب قوي، كنا عايشين هنا مع بعض في الصعيد، كنا سلايف، بس كنا بنحب بعض قوي وكنا بنعمل الوكل مع بعض. ماما وحشتني قوي يا طنط، أنا نفسي قوي أحضنها، نفسي أحس بالأمان في حضنها زي زمان. أنا حاسة إني خلاص حياتي ما بقاش ليها لازمة. ليه أعيش وأنا هتجوز واحد زي سليم؟ النظرة في عيونه ترعب، بتخليني مرعوبة وخايفة جدا منه. يبقى بالنسبة لي الحياة دي ما فيهاش أي متعة، الحياة دي بالنسبة لي جهنم. لا يا بنتي، سليم مش كده، كل الناس أخدين عنه الانطباع ده، لكن والله قلبه طيب وحنين قوي. حاولي بس تتفاهمي معاه. هو يا حبيبتي كده ولا كده لازم تتجوزوا، علشان انتي برضو بنت عمه، واحنا عندنا في عادات وتقاليد الصعيد ان لازم الشاب يتجوز بنت عمه. اوعدك انك مش هتشوفي اي حاجة وحشة ولا هيمسك اي سوء، انتي في حمايتي. ارجوك يا بنتي، ارجوكي اثقي فيا. ديلان ما كانتش مقتنعة جدا بكلامهم. سليم كان اول ما يروح من الشغل يروح دايما على ديلان علشان يطمن عليها، وفي اليوم ده شافها وهي نايمة،
زي الملاك البريء، الملاك النائم، قعد جنبها على السرير وكان عمال يتفرج عليها وبس. قد ايه هي بنت رقيقة وجميلة وملامحها حلوة جدا. فجأة اتعدلت من على السرير ونامت على رجله. أما سليم كان في ذهول تام، والأول مرة يحس إن جسمه كله بيترعش وما كانش عارف يتحرك علشان ما يصحيهاش من النوم. وبعدين عدلها بالراحة ونيمها تاني على سريرها، والمرة دي كان حاسس إن مشاعره بتتحرك. وأول ما بيبصلها كان حاسس إن قلبه بيدق جدا، وقام من جنبها علشان يروح ينام في أوضته. فجأة حس إن حد بيمسك إيده، وأول ما بص وراه لقاها هي ديلان. صحيت من النوم وزقته علشان يقعد على السرير. أنا كنت جاي علشان أطمن عليكي، وفجأة لقيتك يعني وجعتي وكنت بعدلك على السرير. حسيت بكل حاجة. أرجوك، أنا نفسي أشوف ماما وحشتني قوي. أنا عارفة إنك قلبك قاسي ومستحيل تنفذ لي طلبي، ومستحيل تحس بيا لأن ما عندكش رحمة في قلبك، ومستحيل تجيب لي أمي علشان أشوفها. أرجوك اتصل بيها، خليها تجيلي بكرة. وما كانتش تعرف إنه قلبه مش حجر زي ما هي بتقول. وأول ما بصت قدامها لقيت والدتها جت من السفر. فرحت جدا أول ما شافتها. نورت البلد كلتها. عن إذنك هسيبكم تتحدثوا مع بعض براحتكم، لو احتجتوا أي حاجة نادوا على سعدية. عن إذنك. ومشي سليم، وديلان اترمت في حضن مامتها حضنتها جامد قوي، وكان لقاء كله دموع. اهدي يا ديلان، اهدي يا حبيبة ماما، أنا معاكي يا حبيبتي، ما تقلقيش. هقعد معاكي فترة كمان لغاية يعني ما تتجوزي سليم، وبعدين همشي. قولي لي حبيبتي، مالك وليه معلقة محاليل؟ عملوا فيكي ايه يا نورعين ماما؟ احكي لي يا حبيبتي، قولي لي ايه اللي حصل لك وليه دخلتي المستشفى؟ محدش عمل فيا حاجة، انا اللي حاولت اخلص من حياتي علشان انا تعبت، وكان نفسي قوي اشوفك وحدونك يا ماما، بس مع الاسف هم حابسيني في الاوضه دي. انت شايفه الباب الخشب اللي هناك ده؟ حاطين عليه قفال كتير قوي علشان ما اقربش وما اخرجش منه. ما يعرفوش اني ضعيفه وما اقدرش حتى اني اهرب، ومع الاسف مضطره اني اتجوزه علشان الطهر. هم هددوني ان هم يخلصوا على بابا. يا حبيبتي يا بنتي، يعني انت وافقتي تتجوزي سليم الجبالي علشان خايفه على ابوكي؟ عندك حق، لازم سلسله الدم ده يخلص. اللي انا عايزه اقولهولك ان ابوكي خلاص محلفني اني ما اتكلمش في الموضوع ده تاني. بكره تعرفي اذا كان ابوكي ظالم ولا مظلوم. عموما دلوقتي انا عايزاكي تهتمي بصحتك. صحتي ايه بس يا ماما؟ انا مش عاوزه حاجه من الدنيا كلها غير اني اروح عند ربنا، هو ده المكان الوحيد اللي هكون مرتاحه فيه. بس انا مبسوطه لانك جيتي. الا قوليلي يا ماما، هو مين اللي خلاكي تيجي؟ ولا انت اللي جيتي؟ اكيد انت اللي جيتي، ما قدرتيش تستحملي ما تشوفينيش كل الفتره دي. قلبك حس اكيد بيا. ووالدتها قالت لها انه سليم هو اللي اتصل بيها وخلاها تيجي. استغربت ديلان. دخلت سامية والدة سليم، وأول ما دخلت الأوضة هما الاتنين فضلوا يبكوا. أعز أصحاب. يا صفية، وحشتيني يا أعز صحابي. كنا زمان ما بنرتاحش ولا نفضفض غير لبعض، وساعة العصاري مع كوباية الشاي واحنا قاعدين في الجنينة مع أصوات العصافير. وحشتيني قوي. بقالنا سنين كتير ما شفناش بعض يا أعز صحابي. والله أنا شايفة إنك فعلا عملتي بالصحوبية دي يا سامية. معقول تاخدوا بنتي من مدرستها وتتعرض للرعب اللي اتعرضت له ده، وتجيبوها هنا وتحبسوها في الأوضة دي؟ ليه كده يا سامية؟ البنت ايه ذنبها بس في كل اللي حصل زمان؟ وبعدين اللي حصل ده بكرة تعرفوا الحقيقة، أكيد هتظهر من عند ربنا. حرام عليكم اللي عملتوه في ديلان ده. دي بنت غلبانة وطيبة جدا وملهاش أي ذنب في كل اللي بيحصل لها. والله بنتك جوه عينيا الاتنين يا صفية، ما تجلجيش. بنتك في معزة بنتي واغلى كمان، واني احطها في عينيا الاتنين دول، وبعد كده هتكون مرات ولدي. وبعدين انت عارفة كويس جوي من زمان اني كان نفسي اخلف بنت، وهو ربنا عوضني بيها. اوعدك انها هتكون في عينيا الاتنين دول ومحدش هيأذيها،
بالعكس، سليم بيحميها يا صفية، فهمي. وأخيرا جه يوم الفرح بعد ما اتكتب الكتاب، والأخين لأول مرة يقابلوا بعض من فترة طويلة جدا، وكانوا بيبصوا لبعض نظرات حزن ونظرات تحدي وكره وقسوة، نظرات مختلطة كلها ببعض. كنت مضطرة استقبلك في بيتي علشان لازم تكتب كتاب بنتك لأنها لسه قاصر، بس أني بقى مش طايق أشوف خلقتك يا ولد أمي وأبوي. كنت متوقع إني لما أشوفك قلبي هيحن، بالعكس قلبي بيزيد قسوة كل ما افتكر اللي انت عملته في ولدي اللي المفروض يكون زي ولدك. أنا مش عارف أقولك إيه، بس انت مش مصدقني ومش مصدق اللي حصل واللي حكيتهولك. مضطر إني أوافق على قضاء ربنا ثم قضاءك انت، إنك كرشتني من الصعيد، من بلدي ومن بيتي، وحرمتني من ورث. وفجأة دخل الضابط اللي كان بيحقق في القضية زمان، والضابط اللي كان دايما معاه، واللي كان بيقوله إنه أكيد هيلاقي دليل براءته. أهلا يا حضرة الضابط، أنا مبسوط إني شفت حضرتك. في جديد في القضية؟ طبعا في جديد، وعايزة أقول لكم كمان إن الحق بيفضل حتى لو بعد سنين طويلة، لازم يتكشف. الأستاذ عثمان مظلوم، وجبنا دلوقتي دليل إن أبو البنت اللي غلط معاها ابنكم هو اللي عمل فيها كده. مستحيل أستاذ عثمان يعمل كده. لو كان أخوك بجد وانت متربي معاه طول السنين دي كلها ومن بطن أم واحدة، مستحيل كنت هتقول إن أخوك يعمل كده في ابنك. اتفضل اعتذر له، كلكم لازم تعتذروا له. الجميع كانوا في صمت تام، ما كانوش مصدقين بعد السنين الطويلة دي اللي كانوا بيتهموه ظلم يطلع في الآخر بريء. حاولت أفهمك كتير وأقولك إني مستحيل أعمل كده في ابن أخويا، ابن أخويا يعني ابني، لكن انت رفضت تسمعني، وصدقت جيرانك، وصدقت الناس اللي كانوا عايزين يضللوك واللي كانوا عايزين يفرقوا بينا. ليه عملت فيا كده يا جبالي؟ ليه؟ أنا آسف يا أخوي، آسف على كل حاجة حصلت مني زمان. أوعدك إن اللي جاي أحلى، وأنا هعوض كل اللي حصل زمان. ولو عايزني أترمي تحت رجليك وأبوسها دلوقتي قدام الكل هعملها كمان يا أخوي، بس أنت أمر. أنا آسف، وتعالى نفتح صفحة جديدة يا أخويا ولد أمي وأبوي. وأخيرا اتراضوا واتصافوا. أنا مبسوط جوي النهاردة، أولا علشان عمي طلع بريء وأبوي اقتنع بالكلام ده، وأنا كمان اقتنعت. كان حاجة جوايا بتقول إنه مستحيل يعمل كده، وأنا متأكد إنه مستحيل يخلص على ولد أخوه. وتاني حاجة إني اتجوزتك. أما ديلان كانت زعلانة من جواها أول ما سمعت منه الكلمة دي، لأنها ما كانتش مبسوطة جدا بجوازها منه. وبعد فترة سليم خلى ديلان تروح المدرسة وتكمل تعليمها. كانت كمان دخلت الجامعة وكانت مبسوطة جدا في حياتها الجديدة. كان بيسيبها تخرج وتتفسح زي ما هي عايزة، بس كان بيراقبها من بعيد لبعيد، وبيخلي رجالته ماشيين وراها علشان ما تحسش دايما بالأمان. يوه، مش عارفة ألبس إيه. ألبس دريس قصير ولا طويل، ولا ألبس جيب؟ طب ألبس إيه بس يا ربي؟ ديلان كانت لسه أخدة شاور ولفة البورنوس عليها، وكانت بتفكر يا ترى هتلبس إيه زي كل يوم. وفجأة دخل عليها سليم وشافها بالمنظر ده. كانت مكسوفة جدا، والاتنين كانوا في ذهول تام ولفوا وشهم بسرعة. أنا أنا يعني آسف إني دخلت من غير ما أخبط، أصلهم كانوا مجهزين العشاء وقلت أناديلك علشان نتعشى. لا، مش انت الغلطان، انا الغلطانة علشان كنت بتمشى بالمنظر ده في الأوضة. انا اسفة جدا، والمفروض كمان اني كنت اقفل الباب بس ما قفلتهوش. انا اللي غلطانة يا سليم. والأول مرة تقول له سليم، ديلان كانت داخلة الحمام وسليم كان داخل الأوضة، والاتنين خبطوا في بعض. وفجأة ديلان لقت سليم ابتدى يقرب عليها واحدة واحدة، وكان بيقول بهدوء: بس أني عارف إنك محتارة تلبسي إيه، بس أني شايف إنك كده أحلى بكتير من أي لبس تاني هتلبسيه. ها؟ أيوة. أنت يعني حابب يعني أنزل لهم تحت بالبورنوس، وأنت بقى بتفضل تزعقلي لما بلبس لبس قصير قدام الرجالة اللي تحت، صح؟ خلاص، يبقى ما عنديش مشكلة، أنا هنزل كده. لا، أخلص عليكي فورا.
ما اقدرش. اللي يشوفك كده الوحيد هو انا. عارفه ليه؟ علشان انتي مرتي. وعلى فكره انا استحملت كتير قوي، لكن الليله دي هي ليلتنا يا عروسه. وشالها بين ايديه الاتنين، لكن لأول مرة ديلان تحس انه لما يقرب منها كانت فرحانة ومبسوطة جدا. ومن بعد الليلة دي عاشوا كأي زوجين، وكانوا بيحبوا بعض جدا. أما بقى في اليوم ده سامية كانت مستغربة جدا أول ما شافت ديلان، وقربت عليها ديلان وقالت لها: صباح الفل يا سمسم. بقولك ايه، النهارده عيد ميلاد سليم، وانا بقى عامله له مفاجأة وهروح له الشركة بتاعته. اصل هو اكيد متأكد ان انا اصلا ناسيه عيد ميلاده، لاني من الصبح ما قلتلوش كل سنة وهو طيب. يلا عن اذنك انا ماشية. استني هنا، انا عايزة اقولك على حاجة. انت شكلك متغير، مش عارفة، قلبي بيقولي انك فيكي حاجة، ملامحك متغيرة. تعالي اما اقولك يا بنتي يا ديلان، هو انتي حامل؟ أنا حاسة كده من شكلك إنك حامل. حامل؟ حامل إيه بس يا سوسو؟ لا طبعا، مستحيل أحمل دلوقتي. أنا باخد وسيلة علشان ما أحملش دلوقتي. أنا وسليم لسه عايزين نعيش مع بعض حياة كلها حب ورومانسية، وعايزين نسافر، ولسه هنعمل عمرة. عايزة أعمل حاجات كتير قوي في حياتي غير إني أخلف. عايزاني أخلف يا سوسو علشان أتخن وشعري يقع وأسناني تتكسر. يا بت اسمعي الكلام، ما تعمليش كده زي امك دايما كانت بتقولي يا حديث المسخ دي: اغلبيه بالعيال يغلبك بالمال يا اختي، وانت حلوه كده وزي القمر. وبعدين انا عارفه ومتاكده ان ولدي نفسه جو يخلف منك، علشان كده نفسي تفرحيه وتفرحينا كلاتنا وتجيب لنا الحفيد. سوسو يا سوسو، مش وقته بقولك، انا مستعجله جدا، لازم اجيب تورتايه، وكمان بفكر اجيب له ساعة اوريجينال كده تكون جامدة جدا وتكون كلاسيك، هتكون لايقة عليه موت، علشان سلومي حبيبي اللي زي القمر ده هتليق عليه الساعة الكلاسيك. عن اذنك يا سوسو، انتي كده معطلاني على فكرة، وهو دلوقتي اكيد متعصب وفكر ان انا اصلا ناسية عيد ميلاده. الحمل قال وبستها في خدها ومشيت جري على الشركة. اما سليم كان قاعد فعلا في الشركة عمال يفكر كتير، يا ترى هي نسيت عيد ميلاده ولا يا ترى مش مهتمة. وكان كل شوية يبص على الموبايل، يمكن تبعت له مسج وتقول له كل سنة وانت طيب، لكنها ما بعتتش. لا، يبقى كده أكيد ناسية. معقول يا ديلان تنسي عيد ميلاد سليم حبيبك؟ ماشي يا ستي، عموما ربنا يعينها، هي في الجامعة وكل تفكيرها في دراستها وبس. وفجأة خبطت عليه السكرتيرة ودخلت علشان تقوله إن في ضيف عايز يقابله. لو سمحتي يا سليم بيه، في ضيفة بره عايزة تقابل حضرتك، والضيفة دي تكون مدام ديلان، مدام سيادتك. أول ما قالت له الكلام ده سليم فرح جدا. ديلان جت؟ طبعا، دخليها بسرعة جوي. السكرتيرة سمحت لها بالدخول، وأول ما دخلت ديلان كانت جايبة له تورتاية كبيرة جدا وفوقيها كمان شمعة. أما بقى سليم أول ما شاف المنظر ده ضحك جدا وقلبه طار من الفرحة. قربت عليه ديلان وقالت له: كل سنة وانت طيب يا سلمتي يا روح قلبي، ويا رب يا رب كل السنين الجاية نعيش في حياة سعيدة أنا وانت وبس. أنا بحبك وبموت فيك وبعشقك كمان، وعايزة أقولك كل الكلام الحلو اللي في الدنيا كلها. المهم سلومي حبيبي يكون مبسوط. أنا أسعد راجل في الدنيا. معقول يعني راجل زيي يشوف القمر ده وما يكونش مبسوط؟ بصراحة كده أنا توقعت يعني إنك نسيتي إن النهاردة يكون عيد ميلادي، بس أنا دلوقتي فرحان ومبسوط جوي، وفرحتي أكتر هي بيكي وبحاجة نفسي تحصل. الحاجة اللي نفسك تحصل؟ عموما الحاجة اللي نفسك تحصل دي حصلت يا سليم. أنا حامل منك يا حبيبي. على فكرة سوسو كانت شاكة فيا وبتقول إن شكلي حامل، وأنا بقى شلت الفكرة من دماغها تماما وقلت لها إني ما بفكرش في الحمل دلوقتي، علشان يا حبيبي تكون أول حد عارف إننا هنكون 3، والحد هنا تكون نهاية رؤيتنا السعيدة. يا رب تكون عجبتكم. أتمنى لو عجبتكم يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس على كلمة الكل
علشان يوصل لكم إشعار أول ما ننزل رواية جديدة. وكمان ما تنسوش تشيروا الرواية الحلوة دي على الفيسبوك ومع كل أصدقائكم، وتفجروا زر اللايك وتشجعوني بكومنت بتاعكم الجميل اللي دايما بيسعدني. ألقاكم في رواية جديدة يا أجمل إخوات في الدنيا. مع السلامة.